أبيت مخروكل تزبيق وعم كوميتي ركب وصان سلامن ميستر سلام عبجت عمد 2017 عامة مرت عفزات مسرح تشعنت أوارح جمجيمو اتقام كوميتي نتفزات مسرح قبلها قبر ملسي كم زفلتو مينستر منقستات فيدرالن كللن زلاق سلام لمعسال هبر بيرا وحدنتن حبراونتن نمت نخار مينستر سلام إنها تكبرهم زلو لنعادو تكبارات مخانهم أبيت مخروكل تزبيق وعم كوميتي ركب وصان سلامن قليسو زلقتها مفتي لمستت يتكمتوا يتسروا سراوش جالو لمثالي بعفان زلاقي مفتحتات لمهاب لتقمطوا لتسرحوا سراحتي علو لابنت امنكو عفاري سومالي اب خلتين كلات للوادق انستيو مناسي ابالات بوليتيكا ودبات ابالات محبرساو انتو فترت اكلات شماغلتات مراحتي هايمانوت ابوتاتي مهراتي ابللو اب كتما اديس ابا امنكو خلتين كلات توكلت زته تساليطيوم قليم غونصي قبللو مخابيتات لمصيوم مالتيو او كل نجر بحد يوم كما حبرساون بحد الوعد يوم بحباريو كل نجر اموداتا لله از قداي بعلنا اينا كنفتح لهم سلازي بعلوانا كله مقبار منقست كله قحزو يقباي احنا له قدنا كنتجاوت لنا كبلو بنا عرصهم فورم سلامي لمعاتي طايشوم يوم حزله تخونه قصالنا سرحت نسرح انتا كنسرح لبل او للو من عال قرميوم ازل مسرحته منكريو او غامبيلا لنبر خنتات بتحزل لخنتات تتكيوم زي مالت كاب سلام كونفرنس اب تحت للو صقمات مفتح زوريا اب للو مسكل المنغستي سريحنا اينام مالت اسك سلام كونفرنسوش لاي بتاچ ያሉት ሁኔታዎች ለመፍታት በሚያስችሉ ሁኔታዎች ላይ አብረን ከክልል ጋር መስራት ከክልል መንግስት ጋር ሰርተናል አባላት ተቃዋሚ ኮሚቴ አብለል ዕልዎም ሕቶታቲ ሪቶታቲ እቶም ሚኒስተር ህንጸት ሽቶታት ዘላቀ ልምዓት ልምትእስሳር ህብረ ብሔራዊ ሓድነት ልምጥንኻር በዓርሰ ፍቃደኝነት ብልተሰርሑ ስራሕቲ ታይ ውጽኢት ከም ለምጹ ነቲ ሚኒስተር ሓቲቶም የዘላቂ ሽቶታት ዘላቂ ልምዓት ምስ ህንጸት ሰላም ንምትሕባር እንታይ ስራሕቲ ይስሩሓለዉ ህብረ ብሔራዊ ሓድነት ንምዕባይ እንትበሃል ብወለንታውያን ብዝተሰርሑ ስራሕቲ ዝተረኸበ ውጽኢት ታይ ይመስል ምን ማለት ይቻላል ሚኒስተር ሰላም መሐመድ እድሪስ ልተልዓሉ ሕቶታት አብልሃብዎ መልሲ መብርሂ እቱ ሚኒስተር ብሔራዊ ዓርሰ ፍቃደኛታት መናእሰይ በመስታፍ ለህብረ ብሔራዊ ሓድነት ለበርከት ወግደ አጠናኺሩ ከም ልቅጽል ገሊጾም በየጊዜው የሚደረጉ የሰላም ጥሪዎችን ማየት እንችላለን በብግዚኡ ዝግበሩ ጻውዒታት ሰላም ምርአይ ንኽእሊና نزمصو عطقات زغبر قبابلاد اتم عطقات نام نور هيوتهم نكملوس زغبر حاجز مرأي نخيلنا ازي اتفلاماي سرحيوم اتخلأي سرح دما حقي مخباريو في اليوم جن معصاون مخفاتن نخللهم خمون قد محزز نور جيجاتات مقرام كاللهم خلتها هاجراو ممرحتات لو قداماي كوميشن هاجراو يزات ايوم اذن ايتمال عدانا ابزريا طريقيزا خوينا نفتحلو مسارحيو تمالي أمن قدنا نزدفعنا يوم قدات مفتح زخون دما خالي ممرحي آقميتنا إنا سجر فتحي زبها المالتيوم الانسترومنت اسكمتنا يشجر فتح يميبال مالتي أبيت مخروكل تزبي عقاب قوام كوميتي ركب وصاي سلامي دكتور ديما نوغو ات مينستر اب ركب منغستات فيدرالي كللي ركب حزبي لحزبي لمتنخار لسرحهم سرحتي لبرتات عيلهم ህብረ ብሔራዊ አንድነትና አብሮነትን ለማሳደግ ህብረ ብሔራዊ ሓድነት ንምዕባይ ብፍላይ ምስ ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ኣብ ዙርያ ሃገራዊ ሓድነት ግንዛቤ ስራሕ ምጭባጥ መስርሑ ውጽኢታዊ ኣሰራርሓ ስርዓት ፋይናንስ ንምርጋጽ ዝተዋደደ ምምሕዳር ፋይናንስ ስራሕቲ ምውጋኖም ከምኡውን ንተግባራዊነት ሃገራዊ ለውጢ ስራሕቲ ማሕበራዊ ኣወዳድባ ምውጋኖም ንቅድሚ ጎንፂ ትንበያ ብመጽናዕቲ መሰረት ዝግበር ምዃኑን ነባራትን ሓደሽትን ትካላት ሃይማኖትን ስርዓት ምዝገባ ሰርቲፊኬትን ግልጋሎት ሕድሳት ከምኡውን ሕጋዊ መረጋገጺ በቀጻልነት ክወሃብ ምኽኣሉ ከም ጥንኩር ጎንታት ዝረኣናዮም እዮም በቀጣይነት መሰጠቱ እነዚህን በጥንካሬ ያየናቸው ናቸው ማለት ነው ምክትል አካባቢት ኮሚቴ ዶክተር ፈቲሂ ማህዲ ቦገኖም እቲ ሚኒስተር ዘላቂት አተአማማኒ ሰላም ልምዕሳል ለኽእሉ ውጽኢት ለለዎም ስራሕቲ መስርሑ ልበረታት ዓይሎም ዘላቂና زلاقن زتأمامن سلام أم معسال مداي تسرحو سرحت اللو هاجراو مردان حدنتنا معباي خوم دما سرعت فيدراليزم أم تنخار مداي خوم دما قنصتات قدم مفتارهم نتم قنصتات أم كل خال مداين خالوت نزيوم زامسلو اتم تكالات تطايشلهم علامه باواج توهاب السلطان نمفصامن ጭቡጥ ውጽኢት ንምምጻን ብርክት ዞር ስራሕቲ ተሰሪሕዩም ሰርቷል እቲ ቋሚ ኮሚቴ እቱ ሚኒስተር ጎንስታት ምክልኻሊ መከታተል ቴክኖሎጂ ተበጽሐ ክኾኒ ክብርታት ባህላዊ ኣታላላያ ጎንስታት ብቐጻልነት ለመቕጻል ጠመተ ተዋሂቡ ክስራሕ ሓቲቱ